البسين. واو، بتعرف بتعرف تغطس يا عمر؟ مش مصدق نفسي. يلا بتحب البسين قد ايه يا عمر؟ يلا نط نط وريهم بتنط ازاي. يلا 1 2 ميه ساقعه. طب يلا 1 2 3 نط نط كده جامب. يلا نط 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 ما تخافش. Show me the goggles, Omar. Tell them about this. You're gonna put sunblock. يلا jump. يلا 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 go 1 2 3. عندي كده اوكي يلا. واو.